اللي تصيبهم في les stories في بلايص de luxe وفرحانين، هذوك ماهمش يجوزوا في وقت شباب، هذوك راهم حابينك تعرف باللي راهم يجوزوا في وقت شباب، وهذا اللي يكري الحسد. Au lieu تعيش صح ال moment هذاك، الناس ما ولاتش تفهم واش معناتها تجوز وقت مليح، ولات تحوس تولد الحسد، تحوس تبين باللي راهي عايشه المعيشة اللي الناس ماشي قادرين يعيشوها، parce que على بالو بلي كاع الطبقات راهم يشوفوا فيه. شغل كاين عباد عندهم quantité تاع فرحه، انت راك تسرق لهم فيها. Au lieu تلتها بهذاك الوقت تاعك وتستمتع صح به، parce que كاين عباد ماهمش رايحين يعيشوا المعيشة اللي تعيش فيها ب les conditions اللي راهم فيها هما. اذا راك حاب تجوز moment شباب في بلاصة شابه، ما تديش معاك التليفون، تقدر ديرها هادي. تشوف واحد داير لك 17 story يقصر وفرحان، لا لا، داك راهو normal، كيما شاد التليفون في الدار شادو برا، parce que لو كان صح راه زهواني راح ينسى يشد التليفون. ال social media هادي بدلت العالم كاع، بدلتنا حنا كاع كيما رانا، النظرة تاعنا للخرجات وتبدلت، ولات الناس تخرج لبلاصه فلانيه ماشي باش تقعد فيها، باش يبينوا الناس واحد اخرين باللي كانوا في هذيك البلاصة. هذا ما كان. انا دوكا في مجتمع اللي يموت على الاهتمام. الاهتمام دوكا شغل عمله اللي تقدر تولي دراهم. الاهتمام تاعك اعرف لمن تمدو، راه غالي. كاين الناس اللي تفيدك تستاهل، كاين اللي تقتل لك مخك، نساد ولا تشوف فيهم في انستا وكذا، تحوس تدي الاهتمام تاعك بلا انت ما تربح والو، هي bien sûr راهي تربح منك وانت فرحان. بكري الراجل اذا مد الاهتمام الوحدة يروح يديها direct، دوكا يمد اهتمام لكاع النساء وما يدي والو. رفد روحك، رفد الرجله تاعك، راهي demandée هاد الزمان. راك m'abonné طفله وعلى بالك بلي ما عندك حتى chance معاها، ارمي عليك، حبس ما تتبع فيها، طلع روحك.